مرتي كانت تعمل marche مع ال club، وكل مرة تقول لي هيا امشي معانا، هيا جرب معانا، هيا ما تخسر شيء. وانا en fait كنت كل مرة نبدا نلوج في des prétextes، لا وخليني وتاعب من الخدمه، مازلت كي روحت، ولا الدنيا باردة، ولا نحب نقعد مع البنات. Donc كلهم des prétextes jusqu'à une fois قلت bon برا خلينا ناخذ بخاطرها ونمشي نجرب، je vois de quoi il s'agit. Et ça a été ça le déclenchement, le kick-off كيما نقولوا. Donc مشيت المرة الاولى. C'est vrai que المرة الاولى تعبت، bon تعبت شويه، surtout بعد نهار من غدوه تولي كلك des courbatures وكل شيء. وكنت باش نبطل وقلت لها الحملة اللي عملتها في روحي وخليني قاعد على روحي، كنت رايض. Mais شدت فيها صحيح، عاودت مشيت من بعد، عاودت مشيت مرة أخرى ومرة ثالثة، ومن بعد il suffit عملت deux trois séances، deux trois sorties، بدنك يستانس، donc تولي ما عادش عندك هاك les courbatures. Après 2 ou 3 semaines de régularité في les marches، تبدا تحس بال changement، تحس روحك تحس un bien-être، تريقل في ال respiration تاعك، تريقل في الماكلة نتاعك، تريقل في النوم تاعك. انا par exemple كنت نخرج مع ال marche نتاع 5 نتاع الصباح، donc في الليل ما عادش نسهر برشا، تلقاني maximum 10:30، 11 نرقد ونقوم شبعان بالنوم ونمشي نعمل ال marche نتاعي، ومش مش هاني تعبت وهاني وسط النهار نبدا تعب ولا حاجه، لا. و il suffit شديت الريقله وتولي تقوم، يولي بدنك هو اللي يطلب، بدنك يطلب les marches هذوك. انا la semaine اللي تتعدى ما نعملش، ما نخرجش فيها نمرش ولا حاجه، نبدا نحس حاجة ناقصتني. لازم minimum نعمل une sortie، اذا كان ما نجمش en cours de semaine، minimum dimanche matin c'est obligatoire، لازم نخرج نعمل marche ولا نعمل جارية صغيرة ولا حاجة sport. تولي لك حاجة une habitude اللي ما عادش نجم تتخلى عليها. علاش؟ على خاطر تحس بالفايده نتاعها، تحس برشا حاجات اللي هي ما كنتش راحة نفسيه، تحس اللي انت عندك une capacité، بدك مازال يجاوب. C'est un remède pour tout ce qui est stress، pour tout ce qui est تدوير الدم و un peu d'activité sportive و c'est une activité sportive، c'est une activité sportive اللي هي الطب الكل يقول لك minimum تعمل 30 minutes de marche، ça ne te fait que du bien. Une petite marche de 30 minutes، ça ne fait que du bien. Elle améliore le comportement نتاع البدن الكل، elle améliore بدنك انت، ال comportement نتاعك انت، وهذاك يساعدك pour avancer encore plus وباش تنجم تشوف كيما نقولوا معناها c'est un نجم un refuge. ال stress اللي قاعدين نعيشوا فيه في حياتنا، في خدمنا، في كل شيء، في ال quotidien تاعنا، c'est un remède. La marche aussi، elle m'a permis de découvrir des lieux، des sites اللي ما كنتش نعرفهم في كرتاج، في اوذنة، في بنزرت، في صفاقس، في سليانة، برشا بلايص. C'est une اكتشفت اللي عندنا برشا بلايص مزيانين وعندنا البلايص وين نمشيو راهو في تونس. C'est pas vrai que اللي يقول لك لا ما عندكش وين تمشي ولا ما عندناش des espaces verts. اللي يحب، ce sont que des prétextes. اللي يحب يلقى البلايص اللي يلقاهم، وتكتشف بالحق، تكتشف la richesse de la Tunisie، la richesse culturelle de la Tunisie. Rien que بين كارتاج والمرسى وسيدي بوسعيد وقمرت، غاديكا بركة كي تدورهم تعرف تعمل un cours d'histoire sur la Tunisie. Alors 5 ou 6 mois بعد ما بديت نعمل marche، صار وقتها un événement في بنزرت، un trail, je pense 16 ou 18 kilomètres. قلت bon, pourquoi pas، خلينا نمشي نشارك، je vois de quoi il s'agit. وما كنتش نتوقع روحي اني باش نخلط نكمل معناها حتى الاخر. قلت bon، نمشي وين نوصل نوصل، كان كملت كملت، كان ما كملتش هاكا au moins هاني شاركت. Eh ben ما تصورش النشوه اللي حسيتها و la fierté وقت اللي كملت وصلت حتى للاخر. C'était un défi, c'était un défi, un challenge بيني وبين روحي، على اساس اي c'est un objectif حطيته، mais je ne savais pas اللي je vais l'atteindre aussi vite. وصدقوني كما يقولوا معناها اللي ما يجربش ما ينجمش يفهم de quoi il s'agit. راهو توصل الفرحة اللي تحسها وقت اللي تعمل tu accomplis حاجة كبيرة ياسر. ومن بعد عملت ال semi-marathon de Comar، وعملت Carthage Race، وعملت Foulées de Mégara. وكل événement، كل événement، كل ما نكملو، كل ما نوصل لل finish، تحس بروحك بينك وبين روحك نجحت، ربحت un défi, un autre défi اللي هو زدته في حياتك وفي carrière ك. انا نقول لك حاجه بركه، جرب، prends l'initiative واعمل 3 ولا 4 sorties et je suis sûr اللي بعد 3 ou 4 sorties هتا تستانس وتولي انت وحدك وحدك ديما تمرش، ديما تمرش. وحط في بالك راهو اللي يعمل 7 كيلومتر خير من اللي يعمل 5 كيلومتر، اللي يعمل 5 كيلومتر خير من اللي يعمل 3 كيلومتر، اللي يعملش 1 كيلومتر، يعملش 500 متر خير من اللي قاعد في الدار. فهمت؟ راهو l'effort quel que soit اللي باش تعملوا l'effort، راهو هذاك ça te fait du bien، وهو اللي تنجم انت تلقى le bénéfice نتاعو après 3 4 marches, 5 marches. تولي وقت تحس بال différence، تحس بدنك متفرهد، وكل مره تمشي وتزيد تحسن في ال performance نتاعك، تحسن في les distances، تحسن في الوقت، تحسن في كل شيء. حتى كان ما تنجمش، ابدا بشويه، المفيد ابدا، ابدا اعمل 500 متر، من بعد اعمل 1 كيلومتر. راهو انا فما عباد عملوا معايا des marches، عباد عمرهم 70 و80 سنه، وفي les événements راهو تشوف عباد تبدا انت بالسيف تمشي وبالسيف تعب وبالسيف كذا، وهو يبدا تلقاه يمشي ويعمل لك فيه 20 كيلومتر و 15 كيلومتر و 16 كيلومتر. معناها راهو le blocage يصير في المخ. راهو اذا كان المخ يقول لك، يعطي instruction للبدن باش تمرش، واللي انت تنجم تمرش وتنجم توصل، راهو يوصل. راهو فما عباد اول ما بداو يمشيو معايا ما يكملوش ال marche، ما يكملوش ال marche، ياخذ تاكسي ويروح ويقول لك لا وما نجمش وبرشا عليه وبرشا عليه وبرشا. ومن بعد وصلوا عملوا 50 كيلومتر، وصلوا شاركوا في l'Ultra Mirage. Donc il suffit de commencer. حتى شيء ما من الاول، راهو كل شيء باش يبدا صعيب، وباش يبداو les courbatures، وباش تبدا تقول لا وش عملت في روحي وكذا، mais كمل. انا شنو نقول لك، بعد 3 4 5 مرات هتوا تحس la différence. ابدا، المفيد ابدا، المفيد واحد il prend l'initiative ويبدا يعمل cette marche. وحط في بالك راهو اللي باش تعمل تمشيه راهو الكل فايده، quelle que soit la distance اللي عملتها. ما تقولش انا لا ما نجمش نخرج معاكم نعمل 8 كيلومتر، لا، t'es pas obligé باش تعمل 8 كيلومتر. ابدا قلت لك عباد خرجوا اول ما بداوا ال marche نتاعنا ما نجموش يكملوا، ويقول لك لا و rythme قوي وما rythme قوي. امشي على ال rythme تاعك.